السلام عليكم حبايبي طلاب الصف الخامس الابتدائي، يا رب تكونوا بخير. يلا بينا نبدأ حل التقييم الأسبوعي الأول في الترم الثاني منهج الدراسات الاجتماعية. ويا ريت ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. نموذج ألف، أول سؤال بيقول لي وقع الأرقام الآتية على الخريطة، يعني عايز اللي أنا أحط الأرقام دي على الخريطة اللي جنبي. أول حاجة، قارة توجد بها هضبة التبت. قارة التي توجد بها هضبة التبت اللي هي قارة آسيا، دي قارة آسيا. اتنين، قارة قامت على أرضها الحضارة المصرية، طبعا قارة أفريقيا. أكمل العبارة التالية بكلمة مناسبة. تقع قارة نقط في نصف الكرة الشرقي، أنا عندي قارة آسيا، يبقى أنا هكتب قارة آسيا. وفي معلومة برضو تانية يا حبايبي، أنا عندي قارة أستراليا بأكملها بتقع في نصف الكرة اللي هو الشرقي والجنوبي، ولكن أنا هكتب له هنا آسيا. من خلال الخريطة السابقة اكتب المسطحات المائية والقارات التي تحيط بقارة أفريقيا. أنا عندي دي قارة أفريقيا. مسطحات المائية أنا عندي هنا المحيط الهندي، وعندي طبعا كمان هنا المحيط الأطلنطي، وتطل على البحر المتوسط والبحر الأحمر. ده بالنسبة للمسطحات المائية. أما القارات فأنا عندي بتطل على قارة أوروبا وقارة آسيا وقارة أمريكا الجنوبية. يبقى أنا هكتب له كل ده، أنا هكتب له طبعا كل ده. أول حاجة هنبدأ مع بعض بالمسطحات المائية. أنا عندي المحيط الهندي والأطلنطي طبعا، وعندي كمان والبحر الأحمر والمتوسط. دي طبعا اللي هي المسطحات المائية، دي كلها طبعا المسطحات المائية. طيب يا ميس، بالنسبة لي اللي هي القارات، أنا عندي طبعا عندي قارة آسيا، هكتب له قارة آسيا. القارات طبعا هكتب له القارات. أروح عاملة له كده القارات، أكتب له آسيا وأوروبا وأمريكا الجنوبية. تمام، ماشي حبايبي. يبقى ده كده هو عايز مني اللي أقول له المسطحات والقارات التي تحيط بقارة أفريقيا. تمام. طيب ما المقصود بالهضبة؟ احنا أخدنا قبل كده إن الهضبة هي عبارة عن مساحة. يبقى الهضبة مساحة واسعة من الأرض المرتفعة مستوية السطح. تمام، يبقى ده تعريف اللي هو الهضبة، مساحة واسعة من الأرض المرتفعة مستوية السطح. يلا بينا في نموذج ب. وقع الأرقام الآتية على الخريطة. قارة توجد بها قمة إيفرست. أنا عندي قمة إيفرست اللي هي أعلى قمة جبلية في العالم، موجودة في قارة آسيا. قارة نشأت على أرضها الحضارة المصرية القديمة اللي هي قارة أفريقيا. تعالوا بقى سؤال رقم اتنين. أكمل العبارة التالية بكلمة مناسبة. تقع قارة استراليا في نصف الكرة. آدي قارة استراليا هي دي، يبقى بتقع في نصف الكرة، يعني بأكملها في نصف الكرة الشرقي والجنوبي. يبقى هنكتب الشرقي والجنوبي. تمام يا حبايبي. طيب السؤال اللي بعد كده، بما تفسر. احنا قلنا قبل كده ان بما تفسر معناها ليه. ليه عندي تنوع في التراث الحضاري في قارة أوروبا؟ هنكتب بسبب. يبقى هنكتب بسبب قيام الحضارة. يبقى بسبب
قيام، ليه أوروبا فيها تنوع؟ يبقى بسبب قيام الحضارة اليونانية أو ممكن نكتب بسبب قيام حضارة اليونان والرومان على أرضها. تمام. طيب ما المقصود بالجبل؟ احنا خدنا قبل كده ان الجبل عبارة عن ايه؟ الجبل أرض شديدة الارتفاع، أرض شديدة الارتفاع. تمام. طيب أرض شديدة الارتفاع وإيه يا ميس؟ ولها قمة. يلا بينا نموذج جيم. وقع الأرقام الآتية على الخريطة. قارة توجد بها غابات الأمازون. غابات الأمازون موجودة في أمريكا الجنوبية. قارة شهدت على أرضها قيام حضارة الرومان في العصور اللي هي القديمة، اللي هي قارة أوروبا. تمام؟ طيب أكمل العبارة التالية بكلمة مناسبة. أحد القارات التي تقع بالكامل في نصف الكرة الشمالي. انا عندي في قارتين، عندي قارة اللي هي امريكا الشمالية، وعندي قارة اوروبا. هكتب له هنا، يبقى قارة، هكتب له هنا قارة اوروبا. قارة اوروبا. تمام يا حبايبي، يبقى هنا قارة اوروبا. طيب وضح أهم المسطحات المائية والقارات التي تحيط بقارة أوروبا. نرجع للخريطة، آدي قارة أوروبا. المسطحات المائية اللي بتحيط بأوروبا أنا عندي طبعا اللي هي هنا عندي البحر المتوسط، وعندي المحيط المتجمد الشمالي، وعندي المحيط الأطلنطي. طيب ده بالنسبة للمسطحات المائية. القارات، يبقى أنا أوروبا تحيط بقارة آسيا وقارة أفريقيا وقارة أمريكا الشمالية. يلا بينا نكتب الكلام ده كله. يبقى هنكتب المسطحات، يبقى نكتب له هنا المسطحات المائية. مسطحات المائية. يبقى المسطحات المائية، أو ممكن نكتب له المسطحات اللي هي عندي المحيط. المسطحات هيبقى المحيط المتجمد. يبقى مسطحات عندي المسطحات اللي هو المحيط المتجمد. المحيط المتجمد الايه الشمالي، والمحيط الأطلنطي، والبحر المتوسط. تمام. طيب بالنسبة للقارات، يبقى القارات بقى عندي هتبقى ده كده المسطحات. تمام. طيب بالنسبة للقارات نكتب بقى القارات. أنا عندي اللي هي قارة، عندي قارة القارات، عندي قارة آسيا وأفريقيا وأمريكا الشمالية. تمام حبايبي. طيب ما المقصود بالتراث الثقافي؟ يعني ايه المقصود بكلمة التراث الثقافي؟ احنا خدناها اللي هي هوية. يبقى التراث الثقافي عبارة عن هوية الشعوب التي تميزها. وبتشمل ايه بقى يا حبايبي؟ بتشمل، يبقى هنكتب هنا هوية، بقى هنا هنكتب هوية الشعوب التي هوية الشعوب يبقى هوية الشعوب. يبقى هنكتب هوية الشعوب التي تميزها. يبقى هوية الشعوب التي تميزها. وبتشمل ايه بقى؟ وتشمل لغتهم
وفنونهم وعاداتهم وتقاليدهم. تمام. يبقى ده المقصود ب اللي هو ده المقصود بالتراث الثقافي. وبكده نكون خلصنا مع بعض اللي هو التقييم الأول في الترم التاني. يا رب يكون الشرح عجبكم، وما تنسوش طبعا اللايك والشير والاشتراك في القناة.